أنا ودي كل من أصابهم الله بمرض السكر إني أوصل لهم هالرسالة. ودي هاليوم إحنا القناة الفضائية إنك توجه الرسالة والمشاهدين يتابعون لعل ينتشر هالمقطع. أي واحد عنده مرض السكر، وبتفاجئون الآن من كلمتي الآن، اللي عنده مرض السكر سواء واحد ولا اثنين، يعني اللي هو تنظيم أو تنزيل أو أبر، فهمت علي؟ اللي خربان مرة يعني تعب السكر مدري من زمان يستخدمون الأبر، هذولا لابد أن يستخدمون يوميا حبة للأطراف، يبريون أو كذا اسمها. لازم حتى لا يفقدون الإحساس في الأطراف. اللي بعض الأطباء الله يسامحه ما يعطيهم إياه، يعطيه علاج سكر وبس. يا أخي اللي فيه سكر لازم يأكل هذه. وأنا أدفع ثمن الآن أني تأخرت سنوات في سكر، ما أكلت الحبة، فقدت الإحساس في أطرافي. سبحان الله العظيم، يعني كبير بشكل كبير جدا فقدته. ما هو السبب؟ أني ما كنت آكل الحبوب هذه. فنصيحتي لكل أب وأم وأخ أخت فيهم سكر يأكلون هذه الحبة، ولا يأكلونها من رؤوسهم، لا، يقول للطبيب هذا الكلام الطبيب عشان يصف. فالشاهد أقول لهم لازم هذه قضية أبغى عشان ما انساها، لازم استشارة من الطبيب، تأكلون الحبة ذي يوميا، حبة يوميا اللي فيه سكر لازم يأكلها مغمض. هي على 3 مراحل ولا في مرحلة معينة؟ لا، حتى المرحلة الأولى. حتى طالما فيك سكر تأكل منظم لازم تأكلها، إلا إذا قال لك الدكتور ما عاد فيك سكر، هذا باب الجواب. أما طالما أنك تأكل حبوب سكر سواء منظم أو منزل، الحبوب الصغيرة أو إبرة، اكل ذا الحبة عن طريق طبيبك.